هل تبدأ حياة الإنسان منذ اليوم الأول في طفولته؟ ماذا عن 60 فما فوق من عمره؟ هل فكرت يوما متى بدأت فعلا تحيا الحياة التي تريدها؟ أنا غيرت عنوان النص الأصلي. يا ترى هل كنت على حق؟ انطلق معي في رحلتي واحكم بنفسك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المعلمة حنان من قناة حنان كيو. هيا نبدأ. الوظيفة هي القناع، التقاعد هو الحقيقة. سألتني ابنتي الشابة: ما هو شعورك وأنت تتسلمين كتاب تقاعدك يا أمه؟ نظرت إليها مبتسمة ولم أجب، فلم أكن قد فكرت في الموضوع من قبل، وقد كان عقلي يعمل لاستحضار الكلمات التي تعبر عن مكنونات القلب. أعطيت لنفسي مهلة ثم أجبت: التقاعد إنه قرار مبرم لا عودة عنه، ولا يعترف بالقدرة على مواصلة العطاء، بل هو التباعد والتراجع، حيث يتلقف الموظف سرير ومقهى وشاشة تلفاز، فتقول له بصوت واحد: استرح. ولكنني أشعر أن جعبتي ما زالت ممتلئة بألف اقتراح واقتراح، وهو في الأحوال كلها تقاعد عن وظيفة وليس عن الحياة. وما دام في العمر بقية، وفي العين شعاع، وفي القلب بصيرة، وفي العقل فكر وافتكار، فسيكون ذلك كله وردا جديدا وبداية مسار. أتشعرين بالقلق أم بالحبور يا أمه؟ بل هو شعور المحارب العائد منتصرا من معركة الكيان والوجود، فقد قمت بما علي من واجبات، وأشعر الآن بشعور الطائر الحبيس الذي استطاع أن يطير، ليس بجناحيه فحسب، وإنما بقلبه وإحساسه. فمن الغد أستطيع أن أحط في أي مكان أريد وفي أي وقت أختاره. وربما كان هناك شعور آخر، بأن الإنسان الذي أريد أن أكونه من الآن فصاعدا. طبعا لا أقصد بالجسد، بل بكياني كله. فالوظيفة هي القناع الذي نرتديه، والثوب الجميل الذي يخلف جسدنا ويستر الكثير من عيوبنا، فإذا خلعناه عدنا إلى حقيقتنا الأصلية. ولن أخفي عنك أنني غالبا ما أفاجأ بتلك المرأة التي تسكن داخل مرآتي، فتذكرني بوالدتي الراحلة، ببشرتها المتغطنة وجسدها الذي حافظ على امتشاق عوده إلى حد كبير، وبشعرها الذي لم تعرف الصبغة إليه طريقا. ولا تقلقي يا حبيبتي لشأني، فأنا لست خائفة من هذا الجسد الذي صاحبني هذه السنين كلها ولم يخذلني يوما، ولهذا أشعر بالسعادة وبأني أحب هذا الجسد الذي لم أكنه من قبل، ويقيني أنه لن يخونني أبدا. بل على العكس، فقد اكتشفت أنني كلما تقدمت بي السنون أصبحت صديقة لهذا الكيان الذي أنا عليه، بل صرت أكثر حبا وإخلاصا له ورفقا به. ويكفي تذكر أنني ما زلت أحيا إلى هذه السن لكي أشعر بالسعادة تغمرني، فالله قد خصني بهذه النعمة. فكثير من الناس الذين عرفتهم قد تركوا الحياة قبل أن تتسنى لهم رؤية المشيب يستوطن رؤوسهم، أو فهموا مغزى الحرية العظيمة التي تأتي مع العمر في هذه المرحلة. تلك الحرية التي تخلصنا من سيطرة الوقت، ذلك الساحر الذي يخضعنا لسلطته طوال وجودنا في الوظيفة. أما اليوم فما عدت أهتم لجرس الساعة ينبهني أو يومئ إلي أن علي الذهاب إلى سريري، بل سأترك العنان لساعة جسدي البيولوجية تقودني إلى ما علي فعله. واليوم وقد أصبح الهديل أكثر رقة، وموج البحر
أقل علوا، وأرجوحة العمر أقل تسارعا. صرت أفهم معنى أن يكون المرء موظفا متقاعدا بسبب العمر. لن يمنعني أحد بعد اليوم أن أتصرف بوقتي كما يتصرف الطباخ بعجينته، أو أن أستغرق في تأملاتي كما أحب وأشتهي. ولن أتقاعس عن ممارسة أي رياضة أحببتها ولم يتسنى لي الوقت لخوض غمارها، أو عن الرقص مع ذاتي على أنغام الموسيقى التي أهوى، أو استعادة بعض صداقات ضاعت في متاهات الأيام. لا شيء يمنعني من ذلك كله. ولا أنكر أنني أحيانا سريعة النسيان، ولكن هذه ليست دائما سلبية، فهناك في الحياة أشياء من المستحسن نسيانها، وخصوصا أنني أتذكر الأشياء التي تهمني. ولا أخفي بأني سعيدة جدا لأن الله قد وهبني حياة طويلة لأرى ألوان الخريف، وقد استوطنت شعري، وجسدي قد خسر بعض لياقته، ولأرى أيضا ضحكة المشيب قد تعمقت أكثر مما كنت أظن. فكثيرون لم يتسنى لهم أن يضحكوا أبدا. كما أنني مع العمر أصبح من السهل علي التحول إلى شخص إيجابي أقل اهتماما لما يقوله الناس عنه، ما أكسبني إحساسا يوحي للمرء بأن من حقه أن يكون على خطأ، فالكمال لله وحده. وطبعا لن أعيش إلى الأبد، ولكن بما أنني لا أزال هنا فلن أضيع الوقت بالتحسر على ما فات، أو على ما كان يمكن أن يكون، أو أن أقلق على ما سوف يكون، بل على العكس أريد أن أستمتع بما تبقى لي، وأن أحافظ على عائلتي ما استطعت، وعلى صداقاتي التي لن تزول أبدا، ولا سيما أنها تنبع من القلب وإلى القلب تسير. فهذه الصداقات تزودنا بقوس قزح من الابتسامات على الوجه وفي القلب وإلى الأبد. الكاتبة لطيفة الحاج قديح. والآن أعيد سؤالي: هل كنت محقة بتغيير العنوان؟ لو كنت مكاني، ما هو العنوان الذي تقترحه؟ اكتب ذلك في تعليق لنرى إبداعك. أعزائي، شكرا لمشاهدتكم، دمتم بخير، وإلى اللقاء إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.